السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وقهم السيئات ولا تق السيئات فقد رحمته وذلك هو الفوز إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل صدق الله العظيم. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم فالحكم لله فالحكم لله
فالحكم لله فالحكم لله العلي الكبير هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء وما يتذكر إلا من ينيب ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به فالحكم لله العلي الكبير هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا فالحكم لله وما يتذكر إلا من ينيب فادعوا فادعوا الله مخلصين له الدين ولو
من أمره على من يشاء من عباده فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء
لمن الملك اليوم لله الواحد لمن الملك اليوم لله الواحد يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم الملك اليوم لله لله الواحد يوم هم بارزون لا يخفى على يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله صدق الله العظيم.